اهلا اهلا العائله، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هاد la vidéo بصحة جيدة ان شاء الله. كيف دايرين بعدا؟ وليدات لاباس؟ اموركم مزيانه؟ المهم البنات، انا كنحاول باش ما نبقاش نغبر عليكم، ولكن راكم عارفين يعني مع الوليدات وداك الشيء قليل فاش كنلقى الفرصة باش انني نصور هاد la vidéo. راه صورته شحال هادي، تقريبا شي سيمانه دابا، ويلا غادي نحطو لكم حيت ما لقيتش الوقت كيفاش نمونطيه. المهم البنات، كما كتشوفوا هنايا نهار ديال الروينه وديال التخمال وتماره، عرفتوا؟ راه ما نقولش لكم هذا النهار داز عندي بحال العام. المهم هنا البنات كما كتشوفوا راه راجلي مسكين عاوني، واخا كان عيان شوية ولكن بززت عليه، قلت ليه الا ما حيدناش هادشي اليوم راه غادي نبقاو، يعني الحاجة ملي كتبقاي كل مرة كتاجليها كتبقى واحله فيك. المهم بدينا كنحلو في بيت ديال الدراري، بدينا كنحيدو لهم في هاد الناموسيات ديالهم، حقاش نكذب عليكم ما صدقوش زوينين دغيا، يعني الفرشي ماشي بحال العود، الانسان اللي بغى يفرش شي حاجة يدير العود حسن. المهم ما صدقوش ليا زوينين وكانوا كيتفرتوا وما عجبنيش، يعني كيف ما الماريو كيف ما الناموسيات. المهم بدلناهم ليهم، وهنايا حولت ليهم حتى البيت ديالهم، يعني راه ما بقاش بيتهم هو هذا، يعني هنايا حولت البيت ديالي، درت بيتي وهما درت ليهم الناموسيه ديالهم في بيتهم، حيت واخا اختي نكذب عليك انا في بيتي كانوا كيبقاو يتبعوني ويجيو يباتوا حدايا، قلت ملي باغين هذاك البيت اللهم نحولهم ليه. المهم انايا ما دوش على ولدي عريان يا اختي، راه مسكين، عرفتي ما نقولش لكم الحساسية كيوصل عليها هذا الوقت، كتشدو واحد الحساسية خايبة، وضروري خاصو ملي كندير ليه الدو ضروري خاصو يبقى عريان بحال هكا، كندير ليه واحد البوماده والرشاشه، يعني ما خاصوش يلبس السروال. المهم البنات دعيو معاه مسكين. انايا كنمونطي في الناموسيه ديالي باش نحولها. ومهم يعني راكم كتشوفوا la vidéo راه تماره هاد النهار، ما نقولش لكم الروينه، وانا دابا راه تقريبا واقيلا 12 ديال الليل عاد كنمونطي لكم هاد la vidéo هذا، عرفتي فيا النعاس، كاين قلت الا ما مونطيتوش الا ما حيتوش عليا دابا ما حد الدراري ناعسين ما عنديش كيفاش غادي نهضر معاكم. المهم بنات يعني راكم كتشوفوا la vidéo، تبعوا la vidéo حتى الاخر وصافي، وما تنساونيش البنات les likes ديالكم و les commentaires وتشجيعاتكم. وبالنسبة للناس اللي تزادوا جداد مرحبا بكم والف مرحبا، كنتمنى البنات تكون القناة ديالي هادفة ومفيدة ومحترمه ان شاء الله. وصافي هنايا راه ولدي مسكين في داري وكيبكي، ما مولفش التركاب، وانا ما كنعرفش نركب، واخا كنركب ماشي مزيانه، ماشي professionnel. المهم البنات هنايا حطيته كنعس واحد نص ساعة تقريبا ولا ما عرفت ولا ساعة نعس، مشينا كنقادو تاني في البيت اللي حولنا للدراري، جبتو لهم هنايا. وما نقولش لكم عرفتي كرفصاتنا هاد الناموسيه، يعني اول مرة كناخذ بحال هاد النوع ديال الناموسيات ما عرفناش كيفاش نمونطيوها وصعيبه، يعني العود ما نقولش لكم عرفتي دات لينا تقريبا شي ساعة وزيادة ديال الوقت، وراجلي كان خدام متعطل، عرفتي واحد اللحظة طلع ليه الدم، قال لي صافي خليها هكا تنرجع ليها. المهم هنايا راه كنقلبوا حيت داكشي في الارقام كتا كنقادوها ونساليو، عاد كيبان لنا ان الرقم ماشي بحال الرقم، وكنعاودو تاني نحلوها ونعاودو نمونطيو. واخا جاتنا صعيبة شوية كرفصاتنا، ولكن الحمد لله بعدا شوية يعني حيدنا علينا الروينه كما كتشوفوا. ايوا صافي البنات، ها نتوما كملوا la vidéo بحال هكا، حيت ملي كيكون la vidéo بحال هكا بعد مرات كتبقاي تهضري وما كتلقايش باش تكملي la vidéo، اللهم نخلي لكم شوية تاني تتفرجوا صافي. ايوا البنات المهم ها نتوما معنا وكملوا la vidéo حتى الاخر ان شاء الله، وقولوا لي كي جاكم البيوتا ملي حولتهم كيفاش جاوكم، وكنتمنى تعطوني رايكم، ولا بانت لكم شي حاجة بحال هكا ناقصه يعني خليوها ليا، يعني نقدر انا نكون ما رديتش البال شي حاجة. المهم البنات كما شفتوا، من بعد ما جمعت البيت ديال الدراري قاديتو، درت ليهم الناموسيات ديالهم وداكشي، دزت هنايا لبيتي، بديت كنطوي في الفراش، قاديت يعني الناموسيه بلاصتها والمخدات وداكشي. المهم قاديت بيتي وكملته وسيقته مزيان، جففته، خليته، حطيت فيه ولدي حيت كان ناعس ليا واخا برزطني عرفتي. المهم كما قلت لكم البنات برزطني، يعني ضل كيبكي، وانا اصلا ضليت في تماره، يعني واحد الروينه ما نقولش لكم واش كتوقع لكم حتى نتوما. انا كنجبد الروينه وكندم على جبدتها، يعني النهار اللي كنت عندي الشقة مزيان انه كندير كل نهار، بحال مثلا اليوم خملت البيت، غد ليا نخمل بيت اخر، مرة نخمل كوزينه. اما النهار اللي كنجمع كل شيء صراحة النهار ما كيطلعش ليا، الروينه ما كتقاداش والتربية وداكشي، يعني كنوحل وكندم على جبدتها. المهم البنات هنايا كما كتشوفوا عرفتي ما ديوش عليا، راه فيا الناس، ومع ذلك راه كنمونطي لكم. هنايا راه دزت البيت ديال الدراري بديت كنقاد فيه، ايوا فرش صايبت ليهم الناموسيات ديالهم وقاديتهم، صايبت ليهم الناموسيات ديالهم، قاديت ليهم بيتهم. المهم حتى هاد البيت صراحة زوين مشمش، وما لصقوا ليا فيه، قالوا لي ولدي وبنتي الكبار شوية، قال لك والو احنا الا بدلتي لينا ديري لنا بيتنا تما، كيعجبهم داك البيت. قلت لهم صافي ماشي مشكل، يعني بحال بحال. المهم راه هما كما كتشوفوا كنهز داكشي الصراحة ثقيل يا اختي، ومع الفتحة ما نقولش لكم داك النهار ما نعستش نهائيا بالحريق، عرفتي ما ساليت ديك الروينه، ربي غفر ليا الذنوب كاملين. المهم هنايا انا مضاربة مع ولدي كنقول ليه خرج خليني نقاد، هو كيجي انايا واحله وهو كيجي كيزيد عليا، كنزرب دغيا قبل ما يفيق ليا ولدي، حيت لا فاق انا عارفه راسي غنبرك تاني ما غندير والو. المهم البنات عرفتي ضليت في الروينه ما نقول لكمش. المهم مني ساليت قاديت البيوتا، نضيت الامور، ما كملتش لكم النهار حيت صراحة كنت عييت بزاف، مشيت صافي غير ساليت صافي ومشيت عندنا الدوش ومشيت نعست، حيت عرفتي ربي اللي عالم بيا داك النهار كيفاش داز عندي ما نقولش لكم. المهم هنا البنات كنصور لكم البيت ديالهم كيفاش جا باش تعطوني يعني الراي ديالكم، تعطوني افكار. هنايا كتشوفوا انا فرشت لهم غير درت لهم غير ال manteau داكشي، حيت صبنت ليهم، كنت صبنت ليهم الفراش ديالهم، يعني ديبانيت ليهم بهذا الفراش بما نشوف الفراش ديالهم وانا كنصور لكم. ايوا هانتوما، وما تنساوش تعطيوني الراي ديالكم ولا كانوا شي افكار. المهم انا عارفه انه البيت مازال مساكن ما كاملش ليهم، يعني خاصهم ديكورات ديالهم باش يحسوا ان البيت ديال الوليدات الصغار، ولكن الانسان بشوية بشوية تيحمد الله، يعني كل درجه درجه يا البنات، ماشي كلشي كيجي بدقة، الموت اللي كتجي بدقة الصراحة. المهم انايا كنقاد داكشي اللي قدينا عليه كنديروه وتيسهل سيدي ربي.